الزيارة من جربه، كما حكيت، من مركز التكوين والتدريب المهني بجربه. الحقيقة انا ولد القطاع، donc سعدت الساعة ان المشروع استكمل على كل على مستوى البنية الاساسيه، وهاك علاش جايين احنا باش نشوف الاشكاليات الحقيقيه. على الاقل ان الخبر الباهي، مسالة التجهيزات، على الاقل بالنسبة للكوجينه، tout ce qui est cuisine لغير ذلك، امس تم الصفقه، تمت التجهيزات الاخرى على مراحل، وان شاء الله ما تكون السنة التكوينيه الجاية في سبتمبر 2025 الا ما يكون المركز قد تم تجهيزه بالكامل ان شاء الله.